السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير، ان شاء الله يكونوا احوالكم كامل لاباس. في الفيديو تاع نهار اليوم حبيت نشارككم حلوة للاطفال الصغار ديروها لهم اعياد الميلاد ولا الحفلة ديال المدرسه. حلوة هذه تشبه بزاف، تقريبا بنتها سوا كيما الحلوة ديال المحلات اللي يشروها ب20 دورو ولا ب40 دورو، sais pas الثمن تاعها شحال. الحلوة هذه تجي طريه، تجي تتعلك، تجي بنينه، الذوق ديالها رائع جدا. كذلك ما فيهاش مواد حافظه، ديريها بمواد امنه. حضريها لولادك في المنزل، تعطي كمية لاباس بها ونتيجتها مضمونة. بقاو معايا الآخر، كملوا الفيديو باش تشوفوا الوصفة. في كاسرونة درت 500 غرام ديال حليب مركز محلى، أنا كنت عملته في المنزل، يعني باش تكون عندي وصفة اقتصادية 100% عملته في المنزل. كنت درت معكم déjà الوصفة في القناة، راح نحط لكم الرابط في صندوق الوصف، وتحبوا شروه شروه، كاين بزاف ماركات في المحلات. ندير تانيك كاس معمر ديال كريمة طازجة ديال الحلويات، نحطهم على نار متوسطة ونبقى نحرك هكدايا ب spatule، نبقى نحرك هكدايا ب spatule toujours حتى وين يسخن الخليط ويتجانسوا المقادير مع بعضاهم، ونبقى نحرك باش ما يلصقوليش. نبقى toujours نحرك على نار متوسطه. هنايا كيما راكم تشوفوا المقادير تخلطوا مع بعضاهم، نيسلي دخل في la crème fraîche وبدا يسخن. نبقى نحرك هكدايا وما نحبش متحرك على نار متوسطه. ردوا بالكم تحبسوا ما تحركوا parce que يلصق لكم لو كان تحبسوا. toujours مع التحراك المستمر ن remarquer بلي الخليط بدا يتقال في يدي، بدا يولي يتعلك. ما نحبش ما نحرك حتى نشوفوا ولا يطير من الكسرونه، نقعد toujours نحرك حتى نشوفوا بلي ولا يطير من الكسرونه. كما راكم تشوفوا هنايا الخليط ديالي راهو جاهز، الحلوة ديالي راهي جاهزه. شوفوا كيفاش راهي تطير من الكسرونه، لازم تكون هكدايا، تكون معلكه وتكون كتلة واحدة. ون essayer نحبطها من الكسرونه تتقلع لي facilement. donc الصورة راهي واضحة لكم، نتمنى تكونوا فهمتوا الفكرة. هنايا راهي جاهزة، دوك نكمل بقية المكونات. ضفت هنايا 15 حبه حلوة ديال المحلات ديال الفاكهه، ضفت حلوة ب les couleurs وبيضه هكداك. حلوة هذه متواجدة في المحلات ضامنه راكم تعرفوها، خيروا اي نوع تفضلوه نتوما على حسابكم. درت 15 حبه. نضيف تاني 100 غرام شوكولا بيضاء تكون نوعية تاعها جيدة، على نار قليله، ونحرك هكا حتى يذوبوا كامل مع بعضهم. بعد ما تذوب لي الحلوة والشوكولا، عندي هنايا bol ديال اللوز محمص مليح ومرحي. خطوة هذه اختيارية، تحبوا ديرها تحبوا لا لا، لكن راح تعطي قرمشه للحلوه هذه، تجي بنينه بالبزاف. وتقدروا ديروا كاوكاو تانيك، لكم الاختيار، نوع مكسرات اللي تفضلوه تقدروا تضيفوه. نخلط كلش. الحلوة ديالي راهي ليك جاهزة. ناخذ film alimentaire نفتحو فوق ال plan de travail ونحبط الحلوة ديالي وهي سخونة، حتتنحى لي facilement كما قلت لكم، تتقلع من الكاسرونه ما تلصقش facilement، تقدروا تحبطوها. نغلق عليها الفيلم هكداك، نخليها تبرد de côté حتى تاخذ حرارة الغرفة، ومن بعد نخبيها في الثلاجة تحكم روحها très bien باش نشكلها الاشكال اللي نفضلها. بعد ما بردت الحلوة نحيها من الفريجيدير. عندي هدايا ال moule ديال السيليكون ديال كوكياجا، وتقدروا تخيروا اي moule silicone تفضلوه، ولا تقدروا ديروها بيدكم مدورة، ولا تقدروا ديروها طويلة كيما الحلوة سوا سوا اللي نشروها، وديروها في papier cuisson، ولا تقدروا تحتفظوا حتى بهذوك الكوارط ديال الحلوة اللي درناهم فيها، تقدروا تحتفظوا بهم وديروها لداخل، de préférence ديروها هكا تجي شابه اكثر. بعد ما شكلت كاع الحلوة في السيليكون دخلتها ال congélateur حكمت روحها، ومن بعد نحيتها من ال moule ديال السيليكون. عندي هنا ملون مع مزهر حتى ولا عندي liquide bordeaux، نرش هكذايا فوق الحلوة بالفشفاشه بال liquide اللي كنت عملته ديال الملون مع المزهر. نتمنى تكونوا فهمتوني. هذه هي طريقه للتزيين فقط، اختيارية، تقدروا ديروها تقدروا لا لا، لكن راح يعطيها منظر شباب بزاف الا درتوها، surtout اذا كنتوا رايحين تحضروها الحفلة ديال المدرسة ولا الاعياد الميلاد، جربوها. بعد ما جهزت الحلوة ديالي خليت هذاك ال liquide نشف، شوفوا الشكل اللي يعطيهولي، تبان كشغل كيما الكوكياجه تاع الصح. نتمنى انه تجربوا الحلوى هذه وتعجبكم، حتعجب الولاد الصغار، يجي الطعم ديالها كيما ديال المحلات سوا سوا. زينتها de côté بهذوك العقيقشات الصغيورين، وطبعا اللون اللي تفضلوه نتوما تقدروا ديروه. درتها في les caissettes باش نعطيها شكل شباب. نتمنى انه تجربوا الوصفة هذه وتعجبكم. ديروا لي j'aime و commentaire، واذا لاول مرة تشاهدوا قناتي ما تنساوش تشتركوا. انا نقول لكم بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرى مع وصفات اخرى ان شاء الله تفيدكم وتجربوها.